اشكر اخوتنا الفلح على ترحيبهم بينا وعلى كرمهم الحاتمي إلنا. ها اخوتي ها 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 اخوتي ها هاي احنا هاي احنا وهاي اطباع فلحنا فلحنا هاي احنا وهاي اطباع فلحنا فلحنا بالسلم نشيل منجل وبالحرب نشيل تفقة تفقة احنا ما عدنا وسط هيك عودنا المهيب اللي يعادينا نغرقه نغرقه واللي يسالمنا نحرقه نحرقه هاي احنا وهاي اطباع فلحنا حالة خمول واضطراب مستمرين مما يؤدي إلى ضعف النطق عنده وضعف مفردات اللغة وقد تؤدي إلى سلب إرادته. غلط سلب إرادته، صلح له يا أبو يعرب. أمرك سيدي، مفردة حليليب تعادلها مفردة سينيليب. بس واضحة يعني هسه أنا لو قلت حليليب تيجي بعدها سينيليب سينيليب أها يعني سينيليب بعدين حليليب أها هاي النوع من الحليليب يجعل الطفل في حالة خمول واضطراب مستمرين مما يؤدي إلى سلب إرادته. أنطيهم مثال على ذلك. أنطيني ليش ما تنطيني؟ هاتي ويني؟ هسه راح أنطيك خوش مثال. راح أنطيك مثال عمرك ما تنسين. راح أنطيك مثال تاريخي راح تبروزينه ببيتك. راح أنطيك هالمثال مثال على ذلك إنه الطفل الأمريكي نجده قبل البغل يلا بالقوة يقول I love you يعني وين كنت، بينما الطفل العراقي وهو بطن امه كسور بيده يقول معجزة انت ودعتك يا سيدي يا سيدي. احنا قلنا الطفل العراقي ما قلنا البعير العراقي، مو هيك يا جريد النخل انت؟ بلي سيدي بلي، هاي تختلف تختلف طبعا. بعد اذن سيدي انور الشعب. نور. هذا غير ان الحليب مالتهم يضاف له مواد كيماوية ضارة بالطفل مما تجعل الطفل في حالة خمول دائم، وهي سيدي جريمة في قاموسنا الحزبي. احنا نريد وحدة الصف اولا واخرا. سنين وهم دا يحاولون عزل المواطن العربي عن قضاياه القومية، لكن نحن جند الاسلام يد الله فوق ايديهم، لن نستسلم ولن نتنازل عن قضيتنا الام، الا وهي سيدي قضية فلسطين. ولكي نصل الى ارض فلسطين ايها الاخوة الخيرين من امتنا يجب علينا احتلال الأراضي الغنية بالنفط كلها، ها؟ وقطع هذا الشريان الحيوي عن الإمبريالية والصهيونية، ولكم ريحتكم من عوج العنترة على أساسكم. الفلح خواتي النينجا، فليعلم بوش أن علماءنا في أرض الرافدين اكتشفوا مادة تضاهي مادة اليورانيوم، عينا يورانيوم، وهاي المادة أوجدناها بقدرة القادر في أراضينا وفي أبخر زراعتنا. تعرفون من شنو طلعناها؟ من شنو؟ من جذع النخل. ويلكم ها ويلكم، جذوع نخلكم صارت سلاح بوجه العدو. الله أكبر يا أبو ويلكم. وسيد الرئيس الله يحفظه أطلق على هالمادة مادة اجذيع بي 52. اخوتي ها اخوتي ها يا صافي اللبن يا صافي اللبن يا البيك رفعنا الراس الراس يا سيف العرب يا شعلة من الاحساس احساس وكلات الشعب كلات الشعب اللي موت تمشي وياك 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 ايوه الاخوه لما